بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله حياك الله نبارك الله قدر الله عمرك بارك الله فيك بارك الله فيك قدر الله عمرك ونبر الله صدرك وتقبل الله قراءتك